الأبوسيدي منظمة سرية دينية نصرانية كاثوليكية معاصرة تسعى إلى سيادة التعاليم الإنجيلية والعودة إلى النصرانية الأولى كما هي موجودة في الإنجيل المتداول، وذلك وفق ضوابط تنظيمية دقيقة محكمة، مع الاستفادة الكاملة من معطيات العصر الحديث وتلمس الطريق من خلال السيطرة على النواحي السياسية والاقتصادية والتربوية. واسمها يجمع بين اسمي جمعية الصليب المقدس ومنظمة العمل الإلهي، وتختلف عن الهيئات الأخرى في عدم ارتداء زي خاص بها وسرية النذر وعدم وجود حياة جماعية مشتركة بشكل إجباري، ومصادر دخلها تعتبر سرا من الأسرار. أسس هذه المنظمة القس خوسيه ماريا أسكاريفا في أسبانيا في أكتوبر عام 1928، وهو يزعم أنه اختير لهذه المهمة بوحي إلهي، وذلك كي يضفي على هذا التأسيس هالة من التقديس. في عام 1930 تم تأسيس الفرع النسائي للمنظمة على نفس نمط الفرع الرجالي، ووجدت أفكار سكاريفا أرضا خصبة في إسبانيا تحت حكم الجنرال فرانكو، وبخاصة عقب الانتهاء من الحرب الأهلية فيها. للمنظمة أعضاء وصلوا إلى الوزارة في كل من أسبانيا وإيطاليا، ويشكلون ثقلا مهما في كلا البلدين. لهم الآن 30 نائبا على الأقل في البرلمان الأسباني ينتمون إلى المنظمة ويتحركون بإيحاءاتها. هناك أساقفة وقساوسة منتمون سرا للمنظمة، ويعملون بين مختلف الطبقات الاجتماعية الأسبانية وفي صفوف الجيش. ولهم رئاسة قسم الدراسات اللاهوتية في روما، وهو فرع من جامعة نافارا الأسبانية. الهيكل التنظيمي للمنظمة يتكون من المجلس العام، وهو يتألف من الرئيس والسكرتير العام والنائب العام وشخصيات من 14 دولة، وهو الذي يتخذ القرارات الحاسمة باعتباره أعلى سلطة في المنظمة في العالم وبأقسامها الثلاثة: القساوسة والمدنيين والفرع النسائي. القساوسة تأتي كأعلى درجة يطمح العضو فيها ويرتقي إليها، وحتى عندما يتحول العضو النظامي إلى قسيس فإنه لا يتخلى عن عمله المهني، ويصبح في هذه الحال طبيبا قسيسا أو محاميا قسيسا. اعترفت الكنيسة الأسبانية بهذا الهيكل التنظيمي للأبوسيدي اعترافا شبه رسمي، مما دعم مكانتها وزاد في انتشارها. لقي المؤسس اهتماما من الفاتيكان، مما جعله يقرر الانتقال من أسبانيا إلى روما والإقامة هناك بشكل نهائي، جاعلا منها المقر الرئيسي للمنظمة. ظل أسكاريفا رئيسا لهذه المنظمة طيلة حياته إلى أن توفي عام 1975. أهداف المنظمة دينية بحتة، فهي تعمل من أجل إعلاء النصرانية وفق العقائد الكاثوليكية عن طريق التربية والسياسة والاقتصاد. يتضمن نشاط المنظمة جهودا من رجال الدين ومن غير رجال الدين، كما يشمل الرجال والنساء، ويعطي عناية خاصة للشباب. يحرض التنظيم على أن يكون أعضاؤه قدوة حسنة، كما يحرص على السرية والكتمان. يهدف التنظيم فيما يعلنون إلى تربية جدة صارمة لأعضائه، تقوم على الجدية والعفة وحسن الخلق، بل والتقشف أيضا، فكأنه يريد أن يحيي فيهم روح الأوائل. يقوم التنظيم على ضوابط دقيقة في الانتساب، ثم في التعامل بين الأعضاء في مرحلة ما بعد الانتساب. وحتى في حالات الاستقالة أو الفصل، توزع الأمور توزيعا موضوعيا يعطي المرء حق التظلم والاعتراض. التنظيم عمل متكامل يهدف إلى الموائمة بين النواحي الروحية الدينية وبين الاستفادة من كل ما تقدمه الحضارة الحديثة من أدوات تنظيمية دقيقة ذات أهداف ومناهج وضوابط وموارد مالية. لقد نشأت هذه المنظمة في الأصل لتكون لصيقة بنظام الجنرال فرانكو، وكان لتأييده لها أثر مهم في زيادة نفوذها وانتشارها. يمكن أن توصف المنظمة بأنها مافيا دينية كاثوليكية، بوحي من أهدافها
وحسب مصلحتها للسيطرة السياسية والاقتصادية في أسبانيا بخاصة، وفي مختلف دول العالم عامة. وقد شكلت المنظمة إمبراطورية اقتصادية صناعية تماثل أرقى وأحدث صور الإمبراطوريات الصناعية الاقتصادية المتعددة الجنسيات الموجودة في العالم، وهي متغلغلة في جميع الأوساط والطبقات. تحاول المنظمة الوقوف بكل حزم أمام تيار المنظمات اليسارية والليبرالية والماسونية. إذا أظهر المرشح رغبة للانضمام، فإن عليه أن يخضع لإرادة الرب، وإرادة الرب عندهم هي أن يدخل المرء في هذه المنظمة، وبعد 6 أشهر تقريبا من العيش داخل المنظمة وروحانيتها، يقبل المرشح بشكل رسمي. بعد 6 أعوام من الانضمام، تقام حفلة الإخلاص والوفاء لتأكيد عضوية المتقدم بشكل نهائي، حيث يعطى خاتما عليه قطعة من الحجر الكريم يفرض عليه حمله طوال حياته. كثير من أعضاء المنظمة يجعلون من الحمار شعارا لهم، ويقولون أن المسيح قد دخل القدس وهو راكب على ظهر حمار. ومن صلوات أسكريفا قوله مخاطبا ربه: أنا حمارك الجربان. تتركز النواحي الروحية للحركة في تقبيل الأرض عند الاستيقاظ، والاغتسال والحلاقة خلال نصف ساعة على الأكثر، ونصف ساعة للصلاة الفردية، وبعد ذلك صلاة جماعية لمدة 10 دقائق. زيارة مكان القربان المقدس بعد الغداء، وبعد ذلك 3 ساعات من الصمت الأصغر. العصرونية وقت مخصص للنشاط الجماعي مع بعض المدعوين، حيث تختلق مناقشات في موضوع ديني ما، أو حادثة دينية معينة، ثم نصف ساعة للصلاة. تقرأ الصلوات في نهاية اليوم، ثم يجري فحص عام للنشاطات الروحية أو المالية التي جرت فيه، ويبدأ بعد ذلك الصمت الأكبر، الذي يمنع فيه الكلام حتى اليوم التالي. قبل النوم، يرسم الأعضاء إشارة الصليب بأيديهم على جسمهم، ويرشون الماء المقدس على الفراش، ثم يقومون بصلاة قصيرة وينامون. في 2 من شباط سنة 1947 قام الفاتيكان بمنح الأبوس بدرجة هيئة دينية لا رهبانية، أي هيئة دينية للعمل من خلال المجتمع المدني. ألف أسكريفا كتيبا صغيرا سماه اعتبارات روحية عام 1934، لكن الكتاب اختفى فجأة ليحل محله كتاب الطريق، الذي يعد إنجيل المنظمة. وقد ظهرت طبعته الأولى عام 1939، ويحتوي على 999 حكمة، ومقسم إلى 40 بابا و136 موضوعا. من كتب المنظمة القيمة: الإلهية للإنسان لخوسي أورتيغا، ويتكلم فيه عن الإنسان الكاثوليكي الصليبي، وكذلك كتاب روحانية العلمانيين تأليف خوان داريكيستا توريو. هذه المنظمة نصرانية كاثوليكية تدعو إلى العودة إلى النصرانية الأولى، مستفيدة من معطيات العصر الحديث. تؤمن بكل معطيات النصرانية من تثليث الأب والابن والروح القدس، وكذلك العذراء والصليب والفداء والقرابين والخطيئة وأكل لحم الخنزير، وما إلى ذلك مما يعتقده النصارى. لا يوجد في العالم بلد نصراني إلا وللمنظمة وجود فيه، فقد اتسع وجود المنظمة ليشمل أكثر من 50 دولة في العالم، تغلغلت من خلالها في جميع الجوانب الفكرية والثقافية والسياسية والمالية. تتركز قوتها في أسبانيا وفيها ثقلها الأساسي، وإيطاليا حيث يقوم المركز الرئيسي والدولي، ومهمته الإدارة والتنظيم. وكذلك الفلبين في شرق آسيا، والمكسيك وفنزويلا في أمريكا اللاتينية. ودخلت الحياة العامة في كولومبيا والبيرو وشيلي، وأخيرا في الأرجنتين، ولكن بنسب متفاوتة. يصل عدد أعضاء المنظمة في العالم اليوم إلى حوالي 72 ألف نسمة من 78 جنسية. وتملك المنظمة أكثر من 700 مدرسة ابتدائية وإعدادية وثانوية، ومعهد وبيت للطلبة ومركز ثقافي،
ومنتشرة في 497 جامعة. يملكون 52 محطة إذاعة، و12 شركة توزيع وإنتاج سينمائي، و694 مطبوعة دورية، و38 وكالة أنباء، و13 بنكاً، وشركات ومصانع وعقارات كثيرة. وصلت المنظمة إلى السيطرة شبه الكاملة على المجلس الأعلى للأبحاث العلمية في أسبانيا. ويتضح مما سبق أن الأبوس دي منظمة سرية دينية نصرانية، هدفها إعلاء المسيحية الكاثوليكية عن طريق الإفادة من كل المعطيات الحديثة للتربية والسياسة والاقتصاد، ومن خلال أعضاء يكونوا قدوة حسنة ويحرصون على السرية والكتمان، بغية تحقيق السيطرة الدينية والسياسية في أسبانيا وغيرها من الدول التي انتشرت فيها. وللمنظمة هيكل تنظيمي يسهر كله على تحقيق النواحي الروحية للمنظمة، التي يتخذ كثير من أعضائها الحمار شعارا لهم. وبحسبانها مافيا دينية كاثوليكية، فإنها تعتبر هي وحدها على الحق، وأن كل ما عداها على باطل.